صباح النور حبيبات الكبيدات الشحيمه ديالي، كدرتو مزيانين؟ اموركم هانيه؟ صحتكم مزيانه؟ نتمنى لكم تكونوا ليا بخير وعلى خير يا مولانا الكريم، تكونوا ليا الصحة الجيدة يا سيدي يا ربي، نتوما وليداتكم والعائلة ديالكم كاملين، المهمات كاملين. وليت كنغبر عليكم البنات، والله الا وليت كنغبر عليكم. علاش؟ وحق الله خوتي قسما بالله وليت كنجي من دياليت بزاف، وليت تنحس راسي عيانه بزاف، وليت تنعيا داك العيا ديال بصح. ما عرفتش علاش يا خوتي، والله ما عرفتش علاش وليت تنحس راسي بحال شاداني وخاشياني في شي طحانه كطحن ليا في صحتي. ما بقيتش نقدر اخوتي كاع نجي ونعود نطيب ونعود نجمع داكشي. دروكا والله الا يلاه جيت من ديالي وولادي قالك بغاو كسكسو، توحشوا قالك كسكسو. انا غدا الجمعة قالك لا ماما ديالنا كسكسو اليوم. ما عرفتش شحال تنديو نجيبهم على هاد الكسكسو، تندير لهم اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا اليوم. كتاب لا كتاب سيدي ربي، لا بغانا الله ناكلو عا ناكلو. المهم كبيدات ديالي زيدوا معايا ان شاء الله. شوفوا خضيرتي ها هي حاطاها فوق الطبيله باش نقرضها وجي نوريكم. وحق الله خوتي ما عرفتش علاش اخوتي، وحق الله حتى التليفون ما باقي قدرت نهزو. هادشي علاش تعطلت عليكم وما بقيتش نلوح معاكم. اسمحوا لي، الله يجازيكم بخير والله يخليكم ليا والله يجعلكم بركة. اليوم مع اختكم ناديه غدير معكم الغدا ديالها كسيكسو، وتابعوا الفيديو حتى الاخر. ونعيط لسيد غالي راه قالك سلم عليكم وبيبوسكم. غالي يلا هما الحبيبات. غالي لو ما بتجيش ما تتحبهمش؟ تتحبهم؟ ايوا هما تيتسناوك. ها يا قلتي لي بغيت نشوفهم. لا بلا ما تسيقها، انا نوض ندير لها تيدي جابر نسيقها، انا نسيقها لراسي. شتي ولدي تيعاونني، ولدي تيسيق لي الطواليت. شكون اللي ولدكم حتى نتوما تيعاونكم تيسيق لكم الطواليت؟ شكون حتى نتوما عنده ولادو مرضيين بحال الغالي مرضي تيجمع لي الطواليت؟ الله يخلي لكم وليداتكم ويحفظهم لكم يا ربي ويسترهم لكم ويستر وليداتنا كاملين. حق الله خوتي. سلام حبيبات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ اشنو؟ صحيحة؟ ايه هاي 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 تقول لكم الصحيحة ولا تقول لكم الصحيحة ياك غالي؟ تحشتيهم ها وقول لهم تحشكم. المهم هو قال لكم الصحيحة. مشى صافي، ما باقي باش بغيت تهضر معاهم. ها ما باقيش بغيت تهضر معاهم؟ ها؟ ما باقيش بغيت تهضر معاهم؟ يلا. وصافي واش يقول لهم؟ يلا شوفوا ماما بغات تجي لكم كسكسو، يلا اجي. يلا قول لهم شوفوا ماما. شوفوا ماما. دير لكم كسكسو. دير لكم يقول لهم كوكسو. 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 ولا ماشي كوكسو اصاحبي. اجي نقول لك زيد زيد، ابغي يضحكوا عليك ولادهم، ابغي يضحكوا عليك وليداتهم الصغيورين. هادو هادو هادو. يقول لهم كسكسو. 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 قل لا قل لا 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 والله ما عايبتك، والله ما عايبتك، والله ما عايبتك، والله ما عايبتك. لا قول لهم ايه. لا ما صافي، بستك كاع انا. قول لهم كسكسو. وشوف التليفون انا كنت نصورك. ها قول لهم وانت كنت تسمعوك. قول لهم ديروا لا like commentaire partage. واللي ما دايرش abonner. يدير abonner. الله يخليكم. الله يخليكم لينا. يلا زيدوا تشوفوا كسكسو. حبيبات الخضرة ديالنا، عندنا خيزو، عندنا الدنجال، عندنا فويلات. واخا عندي فول في الثلاجة جاب لي بشار الفول، ماتيشا، بصله، قريعه هي، القرعة هي. ايوا هادشي اللي قسموها نتوما معايا. كسكسو الدريويشات هما هذا، تابعونا في كسكسو الدراوش. بس كاع هو صافي. شفتو جيبي لي سليم نعمه البانيو فيه الماء. ماما قسمي لي. لا لا. دابا وليت اي. هو صافي، ها مشى، هو مشى بغى يجيب داكشي، لا ما يعرفش مشي يمرج. المهم حبيبات الكسكسو ديالنا ونقردو خضيره ديالنا ومن دغيا نديرو شوية كسكسو. والله البنات العيانه ما قاده على والو. والله ينجيكم، ولدكم راه مريض، ولدكم مريض، غندوزو لكم وتشوفوه البنات. ها ولدكم بنات، ها ولدكم هو اللي طرات ليه الكسيده. السلام عليكم الناس اللي كي دايرين؟ مزيان، امور صحيحه، انكم تكونوا مزيان. هادشي اللي كتب لنا ربي سبحانه وتعالى، ما نتبدلش مع الله سبحانه وتعالى. ايوا لا بالك ربي شي حاجة راه بغاها لك مكتابه، ما عندنا ما نديرو. الحمد لله. هادشي اللي بغا الله سبحانه وتعالى، نتبدلوا مع الله، ما جاتش مرض. المهم الحمد لله على كل حال، اللهم لك مرض الحمد. الوالدين ما تيخلي الله، تيجي الخير ما تيخلي الله. اللهم لك وهادشي الحمد. اللي كاين. المهم ها الرجيله اللي طرات ليه فيها الكسيده، ها هي البنات. شتيها هاد الدقة هادي. مشينا درنا الراديو، مشينا للطبيب، مشينا درنا كلشي، لقيناها مشقوقه، الحمد لله ما مهرساش. ها هي شتيها البنات، عنده جهة القدم عنده مشقوقه. ايوا الحمد لله على كل حال. الله يخليكم ليا. هادشي اللي زاد عاود تاني غبرني عليكم بزاف. والله الا هاد الايامات ما يجري جري جري جري. ديتو للسبيطار البنات، قالوا لي في السبيطار كنت بغيت فاش طرات لي الكسيده كنت بغيت ندير محمد السادس، فكرت عاوتاني محمد السادس يكون الزحام وما يمكنش، ومن الراديو ما يديروش ليا الراديو دغيا، وبغيت نبقى النوبة دخل من هنا خرج من هنا. وانا نديها البنات la CNSS، ديتو للسبيطار ديال la CNSS، l'urgence ديال la CNSS. مشيت داكشي اللي بغيت نخلص في محمد السادس وليت خلصتو تمانيت. درت الراديو، واخا درت الراديو داكشي شافو الطبيب قال لي الحمد لله، قال لي راه ما كاينش الهرس، كاين غير الشق هو اللي كاين. واخا هكاك شافتو خالتو قالت لي لا عندك السبيطار. عاوتاني داتو خالتو للسبيطار ديال civil، دارت ليه تما الراديو، شافو الطبا شافو داكشي، قالوا لي عاوتاني عنده الشق. خرجوا ليه دروكا داك، خرجوا ليه الصباط يدير داك اللي يدير بحال ال sabot، يدير ال sabot، وخرجوا ليه الدواء. هادشي اللي خرجوا ليه دروكا، قال لي وحتى الراحة وانسى وما تمشيش عليها. الحمد لله هادشي اللي كتب الله البنات، الحمد لله، اللهم لك الحمد. وكنحمدوا الله ونشكروه اللي يتبعكم في وليداتكم، اللي هو مسلم اللي يتبعوه في وليداتو. الله يستر وليداتنا ويستر وليداتكم ويسهل عليكم ويسهل على وليداتكم. انا بقى فيا مسكين والدي، مسكين عنده هاد الايامات المراجعة وامتحانات، عرفتي مال الباك، طلبوا معاه الله، الله ينجحو وينجح الوليدات كاملين، يفرحني ربي انا بوليدي ويفرح الوليدات كاملين. واللي كتفرج فيا وعندها وليدها في الباك ولا في ال sixième ولا في ال quatrième ولا في اي مادة من كبير حتى الصغير، الله ينجحكم ليهم ويفرحكم بهم ويوصلكم معاهم كي تمنيتوهم يا ربي ويخليهم لكم. هذا ما كان اخوتي وحبابي، الله يحفظكم ليا. يلا نمشي نقرر خرجتو. هانتوما هانتوما هانتوما، ها عباد الله، ها شتو ولدكم، ها قرد خيار، ها قرد. هكذا. ها انتوما، ها شتو، ها شوف، ها انتوما تعرفوا تقردوه. ايوا هو تيعرف يقرد ليا الخضرة، ها تعرف هو يقرد ليا الخضرة. عندي واحدة. انت راه هبيل صاحبي، هبيل هبيل هبيل. شتي والله لا لا لا، هذاك ما كنديروش، ما كتعرفش ليه. انت بغي نمشي نضرب لك يديك اوليدي. ضربتي يديك؟ لا. ها؟ ايه هذا. يلا سير سير لبس حوايج باش تخرج من المدرسة. المهم راه غاليلو غادي يخرج من المدرسة الا ما شفتوش معانا. لا ما تعاونيش، لا لا صاحبي، وهو الله يرضي عليك، انا راضية عليك. قول امين. لا لا انا راضية عليك، انا راضية عليك. قول امين. ها بطاطا. لا خويا لا، هي زكا داكشي ما تقيسوش انت. واش نتوما عندكم شي ولد بحال هذا تيحمقني؟ ها ولا غالية تيحمقني. لا وبتخسرها ليا صاحبي. لا الله يحبك، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يعطيك النجاح. قول امين، قول امين. الله يعطيك النجاح. اش قلت لك؟ الله يرضي عليك. قول امين. امين. ها صافي. والله البنات مون الدار كان في الدار هنايا، والله ما حسيت به امتى خرج، ما عقلت عليه امتى خرج. عرفتي جيت من الدياليز مع ديك جواد، جيت من الدياليز مع ديك جواد 8، جيت 8:30، يلا لقيتك خرجتي نتيا. لقيتك خرجتي وجيت انايا صافي. انا نحس راسي تكيت، ما باقي عقلت على راسي امتى خرج امتى مشى للكراج. حبيبات درت اللحم، درت الحيمات ها هما جابهم ليا بالشهر من عند هاد الكزار، تقولي شريناهم من عنده فابور، ولا تقولي شريناهم من عنده فابور. المهم نشلو وندير البصله ونرجع معكم الكبيدات ديالي. ها هو حبيبات شلطت البصله، غندير التوابل وندير الزيت ونخلي الكوكو تقلى، ما تقلى لنا باش نبللوها ونلوحو الخضرة. ها نتوما معايا كبيدات ديالي. ها هو حبيبات درت التوابل، درت البزار، سكينجبير، الخرقوم، مليحة، زويته بلديه، ما بقاتش عندي الرومية، بقات عندي زيت العود هي اللي درت. وهنا درت الماء، ها هو درت الماء فين نطيب كسكسو غيا باش يطيب ليا الطعام، ما جي فين نطيب الخضرة تطيب الطعام. ها هو بعد ما تقلى لنا اللحم ديالنا غنلوحو الخضرة كاملها، وهانتوما شوفوا الكسكاس راه طلع البخار ديالو باش رد كسكسو. الغالي خارج من المدرسة مسكين. ها هو حبيبات لحت الخضرة وزدت الحمص والفول. ها خضرتنا ها هي، غنسدو عليها، ندير الماء طيبة نسد عليها الطيب ان شاء الله. ومنين نبغي نلوح مطيشه غنرجع عندكم، نلوح مطيشه وشوية السمن ونرجع عندكم. ها هي بللت الكوكوط ديالنا ونبغي نلوح القرعة الحمراء ان شاء الله، نرجع معكم الكبيدات ديالي. ها هو كبيدات كسكسو ديالنا، ها انتم ولادينا تيبغيو الرقيوق يدير كي السميد، هو اللي تيبغيو. البنات عافاكم الله يسهل عليكم ويحفظكم ليا ويطول لكم العمر. نتمنىكم ديروا ال partage مع الاهل ديالكم والاصدقاء، يديروا لنا abonner، الله يسهل عليكم، الله يحفظكم ليا ويطول لكم العمر. كبروا قناة اختكم ناديه، الله يسهل عليكم حبيبات ديالي، الله يحفظكم ليا. وما تنساوش تفرجوا ليا في الفيديو حتى الاخر، فضلا ليس امرا، الله يسهل عليكم. وخليو هذوك الاشهارات يدوزو، الله يجعلنا يستركم. ها هي حبيبات درت الزيت نبسبس كسكسو ديالنا ونشربو بالماء ونرجع معاكم. ها هو كبيدات فزكتو بالماء، نخلي هاد الماء طا يشرب مزيان ونرجع معاكم صافي. المهم لا شريتو القمح واخا ديال العبر، انا تنشري ديال العبر، كسكسو ديال القمح رقيق دير كي السميد، ما يخلعكمش والله ما يخلعكم حبيبات. يا تعرفوا كي تديروا ليه راه تيجي تبارك الله كي الشهده. تبارك الله راه كاينين هنا الحرايفيه معايا، الله يحفظهم ليا ويخليهم ليا يا ربي ويسهل عليهم وينصرهم يا مولانا الكريم ويخليهم ليا. الحمد لله معايا الناس الزوينين، خوتي وخواتاتي، الله يسهل عليكم يا ربي، تحفظكم كما حفظ اللسان بين السنان يا ربي امين. ها انتم البنات، ها واخا خويت الماء، ها انتم، ها يلا نحل كسكسو ونرجع معاكم، نحلو ونرجع كبيدات ديالي. ها هو نلوحو ان شاء الله في الكسكاس ويفور ان شاء الله يا ربي، ونرجع معاكم. ها هي حبيبات بعد ما فرت لينا الفوره الاولى، ها هي غنحلوه ونشربوه واحد شوية وهانتوما معايا. المهم حبيبات، ها هي درت القرعه، ها هي ريحه القرعه. وغنخوي مطيشه، درت هنا مطيشه، جوج مطيشات، ودرت شوية مطيشه ديال الحك، ها هي. وغندير البنات شوية القزبور عندي مطحون، واخا بغا يجينا كسكسو بحال فيه الدبان ماشي مشكل. نديرو في كسكسو هذا قزبور مقرد. ها هو حبيبات، درت القزبور ديالنا، يا نسد على القرعة بما طيب باش تجيني هي وكسكسو هي هذيك. هذه حبيبات ريحه الفوره الثانيه، رميت القرعة طيب، يلا بقاتنا غير فورة ونسكيو الكسكسو ديالنا. الله يحفظكم ليا الكبيدات ويسهل عليكم وينوركم يا مولانا كريم. ما تنساوش يا ال like وال commentaire، لا تنساو ليا كومونتيرات، الله يجعل مولانا يعطف عليكم دنيا واخره. نتوما البنات كسكسو، شوفوا رواو ليا مريقه كي خاطره، كي جا بالشر منين دقتيه. زلزال الاعرق. اعرقه قال لك، اش زعزع عليك بالشر؟ لا، العروقه. كي حسيتي به؟ حسيت بها وحق الله ما كنكذب عليكم، واحد المرقه زوينه. يا سيدي بصحتكم. ها هو حبيبات الكسكسو ديالنا طاب. الشاف موحى ديالنا راه هو في الناعس تيتسنى كسكسو. الله، نتسنى ديك القريعه. بارك الله، اللهم بارك، قل هو الله احد. ها هو سيدي، ها كسكسو. هي جات مفرتته. ها هو. ياك؟ طابت مزيان، طابت. القريعه الخضرا ياك؟ الخضرا. الفول بحال المحمص. درنا الفول، درنا الحمص. mix. درنا البطاطا. طاجين كسكسو mix. كسكسو طاجين. وغدا شديري ليهم؟ ها. غدا بيها التريد. ويلي ويلي، دابا بداتو تحماقوا عليا انايا تريد. لا تبينا التريد، ياك بابا باش التريد. بابا غدا غادي الخدمة. لا. غدا انا ما كايناش. غدا راه غدا ما عنديش ما نقضي. نسيت. ايوا شتي، حيدي ما قدرتش نبقى نخوي. انا خويت شنو؟ لا يا خوان. لا كسكسو توحشناه. اشهر وشي حاجة كليتو كاع. لا توحشنا كسكسو. جيتو من المدرسة، جيتو من المدرسة. تا من المدرسة مسكين. شتيه؟ على كنت انا بغيت نوريك الطاجين. كنت بغيت نقول لك جيبو معاك، انا كنت بغيت نقول لك ترقو جيبو معاك. شي بشار جيبو شي. دابا طحات، دابا كسكسو عطا الله عطاه. هاد المريقه دايرة بحال الصوبه زينة، فيها بحال الخضار تطلق المياه تاعتو. ياك اسي بالشهر. الله. المهم هاك سريتنا يجيب بالشر البن ورجع. بنات هاك سكسو على البينة بالشار، خاصنا الغالي واسامة ونعمه ما كاينينش، غيبقى لهم حقهم تيجيو. كسكسو تحشناه، بسم الله بسم الله. دابا نتوما ما كتقراوش، نتوما باش اللي جات فيكم، نتوما اللي جات فيكم. ترى حيت راه المراجعة بالشهر ما تيجيش قالت واحد لي يسال. شهر 3 شهور. ايوا. معلمه ديال النعمة. لا. زيدوا تاكلوا معنا كسكسو. ها هو. عمركم شفتوا ياكلوا سخفان؟ سخفان. واه. زوين تبارك الله. هادشي شحال بالشربة تابعني على كسكسو. البارح بات جرنا في الليل، قال لها الشاف الليل. قال لك الشاف الليل. يكون جاهل. لا تعال سيتو ماما. عنده ها بابا قدام تكذب نمشي جهنم. البارح ندير في السروالي عاوتاني. لا. وكاع تلبس لك حوايج. هو من البال. لا. ها؟ صغار عليك خاصك توقع. والله يخليك اليوم الا ما لبسوا لك ديالك شكون بغا يلبسوا من؟ خصني نلبسوا معانا ماشي هما. تا هما يلبسوه. علاش ولدتيهم؟ باش يلبسوا لك. لا شوفي دابا صغير عليه يلبسوا. شكون نتوما اللي ولادكم تيلبسوا لباهم حوايجهم؟ لا والو دابا يسمع. ولادنا تيهزوا حوايج باهم تيلبسوهم. ها هي تيلبسوا حوايج باهم. كلشي تيلبسوا الحق. أسامة بالشهر تيشفروا لباهم حوايجهم تيلبسوهم ليه. يلا حبيبات ديالي طلعوا لي في ريوسكم لا حبتكم ليا. الله يسهل عليكم انتم وجيتي يوريكم يا واحد السخفه. الله يجيب السلامة وصافي. الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. يلا طلعوا لي في ريوسكم. المسخوط خرجنا هذا بالضحك. مش عاجبني تشوفي. سمحي لي ما خليتيني تحت من اليوم. عجبني بالضحك. ما علاش تجي هو هكاك تيقل تيدير بحال داك اللي تيلعب. يلا الله يهنيكم البنات، تهضروا في رزقكم. الله يحفظكم ليا. نتمنى لكم ان شاء الله الصحة.